Virage. هذيك الكاميرا غادا تنقل الفيلم ديال 10 سنين ديال مجموعة الوينرز. غتطلع قبل كوريغرافي فيها based on true story، يعني قصة واقعيه، ومن بعد la chorégraphie غيطلع 3D فيها la légende des وينرز اللي هو الفيلم ديال الاسطورة الوينرز. ومن بعد غتطلعوا trois voiles على شكل شريط سينمائي، ومن بعد الهبوط ديال les voiles فغادي يطلع la quatrième chorégraphie اللي غتكون فيها le blason ديال 10 ans، وغتكون فيها 2005 في ال tribune و2015 في latéral. اذا سي نورس، هذا البرنامج كنظن انه عمل اللي كان بالتنسيق مع الاجهزة الامنية اللي نسقتوا معهم طيلة هذه الايام باش يمر هذا الحفل في احسن الاجواء. والان كنشاهدوا كل الاجواء اللي هي رائعة حقا وتغري بالمتابعه، تغري هذه الجماهير بالمشاركة في هذا الاحتفال هذا. فكنظن بان فالامن، فالمنظومه الامنيه، فما يمكنش دير شي حاجة بلا المنظومة الامنيه. فاحنا كننسقوا مع السلطات بحالنا بحال جميع المجموعات ديال الالترا في المغرب كامل. الحمد لله، فالهدف ديال مجموعة الوينرز منذ التاسيس ديالها كان بعيد عن الشغب، وكان هدف اللي رئيسي واساسي هو تشجيع نادي الوداد الرياضي فقط ولا شيء غير ذلك. وكنظن باننا نجحنا في المهمة ديالنا طيلة 10 سنوات. نعم، اذا هذا ما نتمنى، ما اشرت اليه نورس، ان الجمهور وكذلك الالترا يكون مؤطر وهو الواجهة ان شئنا القول الجماهير في اطار حضاري، في التشجيع، في الروح الرياضية. سنعود.